السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن التحاليل للأمراض الجنسية المعدية وقطعيتها. يعني عايزين نعرف بالظبط لو شخص مارس علاقة جنسية خارج إطار الزواج، آه، امتى نعمل التحاليل دهيت وامتى نطمن ان هذه النتائج قطعية، يعني هذا الشخص ما عندوش هذا المرض. طبعا لازم نبقى فاهمين ان الامراض الجنسية المعدية انواعها كتير، لكن اهم امراض جنسية هو السيلان، الزهري، الاثاليل الجنسية، الهربز، الايدز. دول اللي احنا هنتكلم عنهم النهاردة على اساس ناخد فكرة ازاي احنا بنكتشف هذه الامراض ونشخصها. احنا بنلاحظ ان هذا الشخص بعد ما يعمل علاقة جنسية خارج اطار الزواج بيشعر بالتوتر الشديد والندم الشديد، وبالتالي بيحصل نوع من انواع القلق والاكتئاب. احنا بنحاول بقدر الامكان نطمن هؤلاء الاشخاص ان كل هذه الامراض ليها علاج وليها تحاليل بتكشف عن وجود هذه الامراض. كل اللي مطلوب منه ان هو يبطل قلق ويحاول بقدر الامكان يستشير دكتور متخصص. وفي نفس الوقت احنا بنشوف ناس تبتعد عن الزوجات، تبتعد عن الاولاد، يسيب الشغل بتاعه، يدخل في نوبة اكتئاب وبكاء. كل هذه الاعراض احنا شايفينها مقبولة نوعا ما كنوع من انواع الندم، لكن احنا بنحاول بقدر الامكان نبسط عليه الامور ونقول له حاول بقدر الامكان تستشير طبيب متخصص. اولا الطبيب المتخصص هيسمع الشكوى بتاعتك، وفي نفس الوقت هيعرف ايه هي الاعراض اللي انت بتشتكي منها، وهيعرف الفترة الزمنية اللي حصلت فيها هذه العلاقة. يعني مثلا لو المريض مثلا بيشتكي من حرقان في البول، حرقان البول ممكن يكون الفيروس مسبب ليه الهربز التناسلي، وممكن ايضا السيلان ممكن ايضا يؤدي الى حرقان في البول. ايضا ممكن تظهر عليه بعض البثور والقرح. الهربز التناسلي ممكن يؤدي الى ظهور قرح تناسلية. ايضا الزهري ممكن يؤدي الى قرح تناسلية، ولكن القرح التناسلية بالنسبة للزهري غير مؤلمة، بينما بالنسبة للهربز هي مؤلمة. طيب ايضا بالنسبة للاثاليل الجنسية، الاثاليل الجنسية دي عبارة عن بثور وتورمات، وبتظهر في الاماكن التناسلية وتزداد في الحجم بتاعها، والدكتور بيقدر يشخصها بطريقة إكلينيكية. بالنسبة للسيلان ده بيؤدي إلى ظهور صديد مع التبول أو في غير مواعيد التبول، يعني بينزل صديد أصفر من مجرى البول، والدكتور بيعمل التحاليل اللازمة وبيكتشف إن هذا المريض عنده سيلان. طيب احنا عايزين نعرف ايه هي التحاليل القطعية عشان نقدر نميز هل ده المريض ده فعلا اتنقل له مرض جنسي معدي ولا لا. بالنسبة لأهم فيروس فيهم وهو الإيدز. الإيدز لو احنا عملنا اختبار الPCR، الPCR بتطلع النتيجة بتاعته إيجابية بعد اليوم التاسع. لو ظهر انك انت سلبي، اذا انت سلبي قطعيا بعد اليوم التاسع لو عملت الPCR. طيب بالنسبة لاختبار الكومبو اللي هو الجيل الرابع، الجيل الرابع بيبتدي تظهر الفحص ايجابي بعد اليوم ال 12، لكن بعد 6 اسابيع لو طلعت سلبي انت سلبي قطعيا من فيروس الاتش اي في. بالنسبة للجيل الثالث الأجسام المضادة بالنسبة لفيروس الاتش اي في، لو اتعمل الجيل الثالث اللي هو الأجسام المضادة
ده بيحتاج 10 أسابيع عشان أقدر أقول إن أنت قطعيا ما عندكش HIV. طيب بالنسبة لميكروب الزهري، وده بكتيريا. ميكروب الزهري بعد 3 شهور لو اتعمل وطلع سلبي، انت قطعيا ما عندكش زهري. نلاحظ ان الزهري بنعمل له اختبارات الاول بالاجسام المضادة، وهذه الاختبارات بتبقى مش خاصة بالزهري فقط، لا، في امراض اخرى بتطلع ايجابية في هذا الاختبار. لكن لو طلع الاختبار ايجابي بنأكده باختبار تاني. لكن لو طلعت النتائج بعد 3 شهور سلبي، فانت سلبي من مرض الزهري. طيب بالنسبة للهربز، لو عملنا الBCR بتاعه، ده بيبان في خلال من 4 ايام ل6 ايام. وده احنا عارفين طبعا بالنسبة للهربز احنا ما بنعملوش الا اذا كان المريض بيعاني من قرح تناسلية او قرح بالفم مؤلمة. لو ما عندوش هذه القرح لا داعي لعمل هذا التحليل. ايضا بالنسبة للهربز، لو احنا عايزين نعمل اجسام مضادة، الاجسام المضادة اللي هي الIgG والIgM قطعيا بعد 3 شهور. لو المريض طلع سلبي بعد 3 شهور من الاختبارات الاجسام المضادة، هذا المريض ما عندوش هربز تناسلي. طيب بالنسبة اتكلمنا بالنسبة للهربز، بالنسبة للزهري، بالنسبة لل HIV. ايضا ناخد فكرة بالنسبة للسيلان. السيلان ده بيؤدي الى صديد في البول اصفر، بينزل سواء مع التبول او في غير اوقات التبول، وبيعمل حرقان اثناء التبول. هذا المرض بكتيري، وبيبتدي يظهر في البول بعد حوالي 3 ايام لحد 3 اسابيع. ممكن نكتشف هذه البكتيريا عن طريق الBCR او عن طريق النات. هؤلاء الاختبارات دقيقة لفحص السيلان. مزرعة البول ممكن تفيدني، فحص الميكروسكوبي ممكن يفيدني، لكن اكتر حاجة بتشخص الBCR او النات. وبعد 3 اسابيع لو انت طلعت سلبي من السيلان، قطعيا انت ما عندكش سيلان. ارجو ان احنا نكون استفدنا، ارجو ان احنا نكون اطمنا نوعا ما. الموضوع بسيط، كل حاجة من الامراض دي هي ليها العلاج المناسب ليها. ارجو ان احنا نستشير الطبيب المختص، وان شاء الله هتكون في صحة وامان ان شاء الله. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.